حقنا طوموبيلتي. على حنا بنا لك عزيز، عندنا طوموبيلات ولا سير بحالك بلا ما. واحترمني شويه ولا على النمره، تنقص زبدتي في النمره، مالنا؟ ما كاين باس. لا، ماشي بغيتي. ايوا احترم شويه، ماشي حيت دينا وجبنا معاك في الهضره انت نقصتي كاع. دابا شنو خاصك؟ معليش. ودابا سير بحالك، يلا سير بحالك. تهضر مع سير بحالك، ما تهضرش معاك. سكتي يا ماما، سكتي شوية وسير بحالك. عباد الله، درتي شو دابا؟ وسير بحالك. شو دابا؟ ويقول لي غير ابعد منا، سير بحالك. السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم معيز مرموز، جيتكم فيديو جديد. هاد الفيديو خوتي شي حاجة الحماق الحماق الحماق. غادي نمشي في مدينة كازابلانكا، غنوقف على شي بنت ومع امها وجالسين، وغادي نطلع عليهم، غادي نقول لها عجباتني بنتك، بغيت نديها وبغيتها للحلال. غنشوف ال réaction تاع الناس ديال كازابلانكا كي غادي تكون، حيت تنعرف البنات والعيالات ديال كازا ما شاء الله عليهم، دايرين بحال الرجال والله، وتيعطيهم التحية من هذا المنبر، والله تيعجبوني، الشخصية ديالهم تعجبني. المهم خليكم تشوفوا الفيديو، ما تنساو ديما like و subscribe وشي commentaire زوين بحالكم اخوتي، وكما العادة ديما معيزو مرموش. Adiós. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. السلام عليكم اختي. لا. لا، ما تعرفني، ما تعرفني ما والو. السلام عليكم الحاجه، بغيت نهضر معاك، ما داش من نخلط الصواب اللي يسالك. انا كنت دايز قبيلة الطوموبيل من ليا بصراحه، شفت البنت معاك هنايا، ما شاء الله وتبارك الله. الوالدة جي طالب وراغب وطالب بنت بنتك، الا بغيتي تعطيها لها. تعرفوه؟ هذا راه مسطي واقيلا، واش؟ كيفاش المهم، كيفاش قلتي واش تعرفيه؟ هو هي هادي، واش كاين شي واحد تيخطب شي وحده وكذا، شافها تيخطبها لاباس؟ لا. لا، ماشي. وصايب. ما فهمتيش امي، انا هي عجباتني، واش اما احسن نجي هكا يجيك صريح ولا نبقى قانع عليها تنمشي عندها للدار ولا كنعرف فين ساكنه؟ لا لا، ما تجينيش. اه. لا، ما تجينيش. ماما راه واقيلا مع هاد الشمس ضرباتو الراس. لا لا والله اختي ما ضرباتني لا الراس لا والو. كون ما خويا بانت عجبتيني. لي ضرباتك الشمس الراس. ها. لا، بانت لي ضرباتك الشمس الراس، كتشوف عباد الله كاملين دايزين، واش انت حمق؟ كيفاش عباد الله؟ وبنادم عرام دايز، بنا لك غير حنا. اختي انا تنهضر مع امي، ماشي وراه كدوي عليا انت. تنهضر كون ما عجبتينيش ولكن دوي مع ماما. انا وغادي فاش نوض. كمل ليها بنتي لي في شكل، دابا فاش هضرت معاك ما فهمت حتى شي حاجة. المهم انا ما بخير بخميري الحمد لله، مخدام هو هذاك، ما عندي خدام؟ حتى شي خير. بالسلامة. انا خدام، عندي شركة صغيرة. ديال شي الشركه؟ بالسلامة والعافيه. هذه تبقى سرية وما يمكنش نقولها، مع لا، الوقت ما غادي كاينش شي حاجة تعرفي. سريه، دار business من شي حاجة سريه، oui. دابا هادي. حنا بين هاد الفصال بين لا كاع حاشا. ال business. لا، هو الانسان مادام تيخدم شي خدمة اذا تيفتخر بها، مادام ما تفتخرش بها اذا كاين شي مشكل تما. ما كاين لا مشكل لا والو الوالده، انا عجبتني البنية ديالك وجيت طالب راغب. عجباتك حتى لهنا ما قلنا ما كاين مشكل، ياك؟ آه. طالب راغب حتى لهنا ما كاين مشكل، ولكن فاش خدام، اشنو تدير، فين عائلتك، فين تتسكن، ضروري هادشي راه من الضروريات. انا علاش هذاك الشيء باش قلت لك انا براني على هنايا، ماشي ولد كازا. داك الشيء باش شاشة جالسة معاك tranquille، واحد l'ambiance بيناتكم، تضحكوا بحال صاحبتك، داك الشيء باش جيت هضرت معاك الوالده، بغيتها الحلال الا بغيتي. وديك الساعة الخدمة ولا شي حاجة تعرفي من انا قدام غادي تعرفي فاش خدام. هو اللي فيها الخير يجيبها الله. هذا ما كان الوالد. البنادم ما عمرو ما تيحكم. وقف علينا بحال الشفار، انا ما لا. فهمت لا لا. والو. حاشا اختي، ماشي بحال الشفار. قلة الادب، بحال كيكونوا شي جوج وانت كتوقف عليهم، حشومه. عين بلاتي، اما حسن هكايا ولا نجي تنلقاك. اللي كيبغي شي حاجة كيبغيها في الدار، ماشي في انا الزنقه. قلت لك ماشي ولد هنايا، انا براني. ايه، غادي يخلينا تنسالو حنا الهضرة وغادي يتبعنا عادي، ماشي واقف علينا دابا كيقول لك حقنا طوموبيلتي. على حنا بنا لك عزيز، عندنا طوموبيلات ولا. لا لا لا. راه حنايا نعيشك في خيرنا وغادي. عارف اللي كاين، انا عارفكم ولاد الخير بنات الخير وكذا، داكشي باش جيت عندكم الطوموبيل، انا خليتها ليا وجيت عندكم. ما بيناش عليك حال الطوموبيل، دابا جينا من الاخر وقلنا شنو بغيتي، شنو؟ عجبتيني. شوف يا ماما، دابا ما عندها حتى شي حاجه، راه بان لي انا مقرب ما عاد ولا هي لا جوج، ولكن ما تبقاش تكذب. انا شوف. اييه، ورينا الطوموبيل نشوفوا. الصراحة الوالده، الصراحة غادي نجيك صريح باش نهضر معاك صراحه. الوالده، البنت ديالك انا عجباتني بصراحه، انا ما خدام ما ردام، ما عندي لا طوموبيل لا والو. سمعي. اللي قالت شو؟ العلوم. اه. ناقصك توصل باغي تجوز، واش تعرف الزواج شنو هو ولا لا؟ كيفاش عارف الزواج شنو؟ الزواج مسؤولية وراه عائلة يعني نقول لك انتم بخيركم بخميركم، نسكن معاك الوالده. لا لا، هذه جديدة هذه. كيفاش جديد؟ راه الله. اولدي الزواج مسؤولية صعيبه، واش انت ما قدكش هاد المصايب اللي حنايا عايشين فيها عاد تزيد مصيبة؟ الوالده، انا اللي سكنت معاك ما غاديش تبقى مسؤولية صعيبه، راه كلشي إيه، ناكل ولا قسم الله. لا، هي جات على الماكله، راه تطير في السماء تياكل. ياك. راه تلحوت في البحر تياكل. ان شاء الله فيها، ان شاء الله فيها ماشي. كيفاش غتكون هاد الاسرة وكيفاش غتزيدوا معاك لقدام؟ في الدار الوالده، وما تعرفي شنو انت وياي ساكنين ولا شنو؟ راه شوف، الراجل راه خاص يكونوا كتافو سخان اول حاجه، واخا ما يكون عندك والو، على الاقل خصك تكون خدام، خص يكونوا كتافك سخان. هو ماش واحد كتافو باردين وما قادش براسو ويزيد يتحمل مسؤولية واحدة اخرى وعاد يزيد مسؤولية الثالثة لو ولدتو اياه. وباش عرفتي انا كتافي باردين؟ ايوا. انا تنخدم تنحوفر، مرة تنخدم مرة تنجلس، راك عارف. الراجل هو اللي خصو ماما يا هضري معايا، خلينا نوض ندردك عليها، دابا برزتني هذا واش دابا في الشمس. شتي، واش ما بغيتيش تهضري معايا؟ واخويا ما تهضرش معايا، سير بحالك، ما تهضرش معانا. دابا سمعتيني مقرد، صافي قلبتي. حيتاش قبيلة بديتي كتكذب، انا قلت لك ما عندي ما ندير لا بك لا بفلوسك لا مقرد لا والو. دابا سير بحالك، ما تبقاش مبرزتنا، الله يرحمك. باش عندك قاصحه، حنا صحابنا شي وحده دريويشه المهم. ولدي، بنات اليوم هما هادو، ما عندي ما ندير، كل وحده تتقول شواري راسي، لا اله الا الله. بغيت تعطيني النمرة التليفون. واش انت مسطي ولا ضربك الله؟ انت واش انت مريض؟ علاش؟ وسير بحالك، الله يرحم باك، ما فينا لا يتغاوت. شو المهمة ديالك ما ماما هضري معاه ولا غنوض ليه، هضري معاه. سير اولدي، الله يسر لك امورك. ماما هضري معاه ويلي. الناس. امين. واش نتوما ماما دابا كرهت واش انا. نتوما واش تتنعسوا تفيقوا باغيين تزوجوا؟ الزواج راه مسؤوليه، راه خاص الانسان يكون قاد بها بعدا عاد يفكر فيها. انا الوالده، انا كون ما عجبتنيش ما نجيش. راه اليوم تعجبك وغدا تصبحوا في لا لا لا، ما مشاكل مع الهضرة اللي تتهضر ما عمر غادي يكون المشكل. لا لا، بالسلامة والعافيه. اييه. سير بحالك بلا ما واحترمني شوية ولا على النمره، تنقص زبدتي في النمره، مالنا؟ ما كاين باس. لا ماشي بغيتي. ايوا احترم شويه، ماشي حيت دينا وجبنا معاك في الهضرة انت نقصتي كاع. لا، بغيتي باش نتفاهموا انا وياها من بعد، انا جيت عندك المهم جيت. شنو ما سكتيليش؟ شنو ولا كيدير؟ لا ولا تقول عطيني النمرة ديالي، ما بنتش لك انا. ما نفهمش ليك، ما فهمتش. انا والله ما انا بغيتش. ما تدوش من حدايا انا، سير بعد مني، سير بعد مني قبل ما نشوك وعباد الله. لا اختي. وصافي بعد مني. غادي نجمع لك عباد الله، ودابا سير بحالك. شو ما دايرين هكايا؟ حنا دايرين بحال هكا، يلا سير بحالك. باش نعرف المهم، والله الناس ديال كازا متخلقين وعارفين شنو كاين وبزاف ما صنف ليا. فهمتش. صنف ليا، انا راه عطيتك خلاصه القول. واش يا ولدي انت تتقلب على امراة، راه خاص بعدا يكون عندك واحد الخدمة رسمية ويكون عندك واحد ال salaire وتكون كاري واحد الميحل على الاقل ما كانش ديالك. بركة الله فيك. واخا، لا لا لا، قال لك اللحية انت تهز اللحية ويدها القبر، شكون اللي باقي تيهز شي واحد؟ العارف بنادم ولا هز راسو مع هاد الغلاء ومع هذا عاد نزيد انا، راه خاصني نتفك منها، ماشي تكون عندي مصيبة ونزيد مصيبة اخرى، والعلم والله من هنا العام زاد ثلاثة نولي ثلاثة المشاكل. بغيتي تفكي لا لا. منها؟ لا، انا نتفك من المشكلة. بغيتي تفكي منها، انا نفكك منها المهم. ونخاف انا تتوحل فيا. لا لا، حاشا حاشا حاشا. شنو اسمها الله؟ شنو اسمها الله المهم؟ ماشي سوقك سميتي. اختي اختي. طب خلص سوق راسك، سير بعد مني، واش ما كتفهمش؟ صافي سكت. اميمه، متشرفين اميمه، تبغي ودابا ماما واش انا هربانه؟ المهم نمشي. وسير تعطيني النمرة بحالك. ديالها ياك، باش تعطيني النمرة وسير ديالها. بحالك. شوف وليدي. سير بحالك بلا ما نوض لك دابا، شنو خاصك دابا؟ شنو خاصك ودابا؟ سير بحالك، انا سير بحالك. نهضر مع سير بحالك، ما تهضرش معايا، سكتي يا ماما، سكتي شوية وسير بحالك، عباد الله كتفرج، وسير بحالك. شو هذا؟ ويقول لي غير بعد منا، سير بحالك، يلا سير بحالك، ما باش نهضر معاك، سير بحالك. الوالده، واش عندك الراجل؟ معلوم عندي الراجل. اه؟ اه. وكان ما عندكش بقاش الراجل؟ هضر معاه، هضر معايا انا، وسير بحالك، سير هضر معايا انا، هي ما غاديش تهضر معاك، سير بحالك، يلا سير. شكون سير فكتيني؟ بحالك بلا ما غادي نتفاهم معاك، سير بحالك. غنمشي بحالي. يلا سير. الله يجيب لك شي بنت. يلا سير. بحالي. المهم الله يسمحي لي بزاف. لا. المهم. تعرف لا مسألة، سير بحالك، ما تهضرش معانا، سير بحالك، يلا سير بحالك. عرفتي اللي مقرد سيفتي. وهي مقرد ولا بفلوسك، سير بحالك. دابا مالك ثاني برزتينا؟ والله الا اختي دابا ما دابا شنو بغيتي؟ والله كون ما لقيتك شي، ما عرفت علاش، انا عجبني هاد رد الفعل ديالك والله. وما تقولش والله. لا تعجبني ما نعجبك. عرفتي علاش عجبني هاد رد الفعل ديالك؟ شنو؟ ماشي شي بنت اللي خارجه الطريق، اي واحد جا هضر معاها وكذا، وعجبني هاد الشيء كذا هي دابا ديالك. اللي جا في الزنقة ندويو معاه حنايا عادي. هذا هو اللي عجبني فيك، تبغي تعطينا النمرة وغادي نتعارفوا، غادي نعجبك من استغفر الله، سير بحالك، سير بحالك بلا ما تخليني نحيد تبردي شعطك دار، سير بحالك. عباد الله، سيروا لي. سير غنجمع لك عباد الله، سير بحالك. شنو الوالده، حشم هاد ديالك. استغفر الله، سير بحالك. انا غادي. يلا سير بحالك، الا ما تهاد المرة غنتفاهم معاه، وسير بحالك، ما تهضرش. الفيسبوك، وسير بحالك. الفيسبوك. وسير بحالك. انستغرام. وما تهضرش معايا، سير بحالك. ها والله ما سمعت. قلت لك واش معجون من ايه؟ لصقه لصقه. هي هذه. واش هو السكوتش واقع وسير لا المهم والله تكون ما عجبتني بنتك زعما، والشباب الجرأة وتتسيف على بنان، باينة ماشي شي وحده اللي جا يهضر معاها. هادشي اللي عجبني فيها والله. بفضلك فرشتي فيا الجرده وما فيها. اميمه اسمعي نهضر معاك، الا درنا علاقة ما تندميش. استغفر. ما تندميش ان شاء الله. وسير بحالك. ان شاء الله. واش ما تفهمش؟ غنوض والله حتى غنوض، وسير بحالك ما تهضرش معاه. ماما والله الا هضر معايا انا ما تهضرش معاه، وسير بحالك سير بحالك. ماكش حابتيني اليوم؟ واش محرشك عليا شي حد؟ وفي هاد اللقطة خوتي قرر باش نتحرك، بقاو تيغوتوا لي واحد الدراري من الجنب، تيقولوا هذاك ها ياجي. راه كنتم عارفين الناس ديال كازا، خفت نمشي للبقعة ولا شي حاجة وانا نفك الشوكة بلادي.